بالحلقة الجاية. مع خبر إذا وصلت لعند آنا رح نكون بوضع خطير. كيف معقولة تتصرف آنا؟ في كتير اشياء عم بتصير وبيك تعرض لأزمة قلبية. قلوب تائهة من الاثنين للسبت 6 المساء على الجديد.